بياع شاطر. بص، هو البيع هو موهبه، يعني عشان بس نقول في ناس عندها فن الالقاء، قوه الاقناع، شفافيه، انه بيعرف يقرا الناس اللي قصاده. معرفش يعني، بحس ان هي تالنت شويه. يعني انا البيع بشوفه مهاره في حته كده، عارف انت، زي لعيب الكوره او اي حد، اللي بيغني اللي بيمثل، في تركايه. التدريب شغال وبيعلي، والتثقيف شغال وبيعلي منك، كل ده جميل، ما عنديش مشكله. بس الحته، عارف انت، الحته الصغنطوطه دي اللي بتفرق بقى ايه شخص عن التاني، خليه ده اللي يعني زياده سنه. اهم حاجه يستغلها، ان لو عنده الحته دي ما اتدربش، ما اتطورش، ما عملش، ما اشتغلش، ولا ليها لازمه، يبقى حتى الموهبه راحت ماتت. ولكن القوه ان انت تكتشف ده عندك وتشتغل عليه. ما تشتغلش بس على الحاجات الكويسه اللي عندك، الاكثر اشتغل على العيوب. لو عرفت ترصد عيوبك، تشتغل عليها، هتلاقي نفسك بتطير.